حمامات، على خاطر حمامات الفلافات. ان شاء الله مش كان حمامات الفلافات، ان شاء الله تونس الكل الفلافات، وان شاء الله تنس زيدا يقدم شوية والفلافات هو زيدا. قررنا باش نعملوا التظاهرة هذه pour sensibiliser le tennis، على خاطر التنس ديما في مخهم c'est un sport très difficile. Or que هاك شفت توا هيك بدلوا ال système avec un petit terrain et une balle orangée، on arrive à jouer facilement. ونحبوا الناس الكل ما تتفجعش من التنس، يجيو ويقيدوا هكاك au moins on aura plus de chances d'avoir des champions. حمامات en fête، تونس كلها حاجتنا بال fête normalement، وقيت يزينا fête en vogue. بالحق وقيت. داير انا واحد من الناس، l'émission نتاعي معناتها عام كامل j'essaie باش نخرج شوية. les émissions كلهم débat، كلهم politique، نحاول انا باش نفرهد شوية على العباد. مهم جدا كي نشوفوا الاحتفال اليوم في الحمامات، خاصة نهارين ولا 3 ايام تو في الحمامات يظل لي اجواء كبيرة، شفنا الماراثون، شفنا الجولف، ونشوفوا اليوم التنس، يظل لي جو كبير واحسن صوره كي تلقاها، تلقى الناس تتفرج في فرنسا على رولان غاروس، تلقى مدرب نادال السابق خوان افوندانو في تونس، يظل حدث كبير لنا في الحمامات، وخاصة تشوف الوليدات الصغار، تشوف الزملاء الاعلاميين، يظل اهم صوره نجموا نحكيو عليها. لما لا تولي هذه كل مش في الحمامات بركة، تولي في سوسة، تمشي القصرين، تطاوين، يظل الفرحة خلاها تعم في كامل هنا دور الجمعيات ودور المجتمع المدني ودور كل الناس الموجودة تو. اليوم نشوفوا تظاهرة كيما هكا وجايين فيها معناتها اسامي كبيرة، هذا حاجة باهيه، صوره تونس البرة، وان شاء الله معناتها الدولة تزيد الدعم، خاطر هذوما ما همش احزاب، الاحزاب قاعدة تعارك والجمعيات هي اللي قاعدة تحب تحسن صوره تونس. جمعية سليمة هي جمعية عندها عام اللي ولات officielle، جمعية سليمة لمساعده الاطفال المرضى بالسرطان. احنا نخدموا برشا مع l'hôpital d'enfants باب سعدون، وجبنا المرة هذه صغيرات معنا من l'hôpital، حبيناهم يشاركوا معنا في التظاهرة هذه. حمامات en fête والوليدات هذوما en fête. voilà هما اللي بيهم الفايدة المرة هذه، النادي التونسي l'a tout fait باش يحضروا معنا، باش تكون التظاهرة اليوم هما spécialement اليوم هما التظاهرة هذه. انت شنو اسمك؟ فراس. قداش عمرك؟ انا رشم 5 4. انا رشم قداش اسمك؟ Vous avez attendu un événement pareil pour venir ou bien vous encouragez le tourisme? Sí, para animar al turismo y animar a los niños con los que hemos jugado estos días y que sigan entrenando con ilusión. Entraîneur تاع نادال يجي لتونس ويلعب مع الصغيرات في كياسات وما فما حتى شيء، معناتها عباد الكل هذا يسوى معناتها تعدى في قنوات العالم، معناتها شنو باش تكون l'acte نتاعها positif على تونس. Qu'est-ce qui vous a plu dans notre pays? La hospitalidad y lo amable y simpática que es la gente. تعلمتي ضربة تنس هكا؟ والله حاولت مش اتعلم شوية تنس، الله غالب راك تشوف costume اليوم. يمكن tenue هي اللي خليتك. والله اكيد ظروف العمل تعرف لازمك تبدا في المال، اما ان شاء الله لما لا نلعبوا، حتى انت لازمك تلعب تنس. ان شاء الله نعملوا contre باش نوصلوا الصورة خاصة اللي يشاهدوا فينا، ونحاول نوصلوا لهم الصورة ذي، هذاك دورنا، وان شاء الله نلقاو وقت باش نلعبوا. في السخانه هذه ما لازمنا.